أريد فقط أن أوصل رسالة لأهلي في أفغانستان أننا ننتظر منكم المدد. نحن متروكون لوحدنا في الميدان. المسرى مسراكم، ورسول الله صلى الله عليه وسلم أودعه أمانة عندكم. هذه فلسطين أرض الأنبياء جميعا، كلكم ستسألون عنها وعن أهلها وعن مقدساتها. الله سبحانه وتعالى سيسألكم. كل العالم تكالب علينا، كل العالم خاننا، كل العالم باعنا، كل العالم يحاصرنا ويقتلنا. مدد يا أفغانستان، مدد، نحتاج منكم المدد. دعت حركات المقاومة الإسلامية في فلسطين كافة الأمة الإسلامية أن تخرج بالملايين يوم الجمعة كمدد لله ولرسوله وللأقصى. لا تتركونا وحدنا. تكالب علينا الغربيون، تكالبت علينا أمريكا وألمانيا وفرنسا وبريطانيا وإيطاليا، يعلنون دعمهم للصهاينة الأنجاس، يدفعون لهم بالأسلحة والعتاد والعدة. لكن والله لا نخشاهم، والله لا نخشى في الله لومة لائم، لا نخشى أحدا إلا الله سبحانه وتعالى. لكنهم يجب أن يروا بأننا لسنا وحدنا، وأن أمة الإسلام بها أسود تفدي مسر الرسول صلى الله عليه وسلم. كانوا يدنسون المسر ويسبون نبينا صلى الله عليه وسلم ويضربون نساءنا في المسجد الأقصى، وأعلنوا القدس عاصمة لدولتهم اليهودية. لقد تركتمونا وحدنا حتى وصلنا إلى هذه النقطة. نحن نحمد الله سبحانه وتعالى وفخورون بمجاهدينا، بارك الله بهم وسدد الله رميهم وأعانهم على من ظلمنا. لكنكم يجب أن تساندونا. مدد يا أفغانستان.